يعني انت تكون عندك بترول والجاز قاعد بيكون خالي عندك، والله ده حاجة ذاته بحير يا زول. طبعا سؤالي ده ماشي لاي زول كده يعني افرزه، اما الزول المركب مكان عربي ده ما الفيديو ده مالك، خط الفيديو ده طوالي. انا بس في حاجة كده بحيرني، يعني انت كزول افريقيا تكون عندك بترول، يا هو بترول يا هو ولا عندك اي حاجه، يعني من زمن اجدادنا اللي كان قاعدين بيبدلوا اسمه شنو ده، دهب بصابون، ده ليه زماننا الهسه نحن يعني جينا شو ده، يعني بترول ده من الزمن ده بمشي برا، مش تصفوه برا. يعني افريقيا ما قادرين يعني يشيلوا ناس طلاب يمشي يحولهم، يمشي يقروا هناك ويجيبوا الحاجات دي يعملوا هنا في افريقيا. موضوع جاز بيبقى غالي، موضوع حاجات بيبقى غالي. هسه ما دي خرمز ده ما خلاص برنامج ذاته جماعة ده، وامريكا ده خاربها مع جماعة دي، ديل بيقفلوا بيفتوا، بيقفلوا بيفتوا، متضرر يا هو الا الدول اللي اسمه اللي بودوا بترول بتاعهم يصدروا برا. يعني انت كدولة انت عندك بترول، انت ما قادر تصفية في بلدك، ما عندك مسافة عشان تصفى في بلدك. يعني انت تكون عندك بترول والجاز قاعد بيكون خالي عندك، والله ده حاجة ذاته بحير يا زول. بس ربنا يجيب العافية بس يعني. لكن دايرين إجابة للسؤال ده، ليه ما دايرين يودوا ناس برا يقروا ويا يجيبوا آلات ده، يجيبوا يصفوا في أفريقيا؟ ولو ما في طريقة، لو جماعة ديل يعني ما دايرين يدوا ناس آلات عشان يصفوا بو، خلاص أنا نحاول نصنع آلات بتاعنا عديل، ما له يعني في شنو يعني ما بنقدر نصنع يعني.